إيه نعم نعم. يعني نحن في سوريا مضى على الثورة السورية 3 أشهر. السلطة ماضية في تصفية الثورة عن طريق العنف والقتل والجيش والأمن والقوة العسكرية التي تملكها السلطة. بدأ بين المواطنين حراك على كل المستويات، وبدأ الناس يتجمعون بصيغة أو بأخرى، وهذا من حقهم، من حق كل مجموعة، من حق كل السوريين أن يجتمعوا وأن يتكتلوا وأن يصدروا البيانات التي يرونها مفيدة للمستقبل. نحن هنا في سوريا التقينا ببضع شخصيات من كافة الأطياف وصغنا بيانا أو مشروعا وضعنا فيه رؤية مستقبلية لسوريا، واعتمدنا أن نعقد مؤتمرا أسميناه مؤتمر الإنقاذ الوطني، لأنه في الحقيقة نحن بحاجة لمؤتمر الإنقاذ. سندعو في هذه الوثيقة إلى المؤتمر كل من يريد أن يحضر من الأحزاب والشخصيات وكافة الأطياف، وتجري مناقشة هذه الوثيقة التي وضعت ليستقر من حيث النتيجة يعني أكبر عدد ممكن من المواطنين على تعديل ما، ثم تكون هذه صياغة نهائية. بعدها سننطلق إلى تفعيل بنود هذه الوثيقة، سواء عن طريق تشكيل اللجان أو تشكيل يعني حكومة انتقالية أو مجلس وطني، يعني حتى لا يكون هناك فراغ عندما يسقط النظام. لا أعتقد أنا شخصيا أن سقوط النظام بات بعيدا، ولكنه بات مشيكا. على كل الأحوال يعني لا يزال أمام القائمين على السلطة فرصة تاريخية ليحقنوا دماء المواطنين السوريين عن طريق يعني تنازل الرئيس بشار الأسد عن صلاحياته لنائب الرئيس، تشكيل حكومة يعني انتقالية من ناس مختصين يعني تكنوقراط بعيدين عن الأحزاب، بنقل البلاد من حالة من نظام استبدادي شمولي إلى نظام ديمقراطي. نحن نأمل من المواطنين كلهم فهم يعني هذه الرؤية للمستقبل، هذا الحراك الذي تحركناه نحن في الداخل. نحن مع كل من تحرك من أجل إنقاذ سوريا، ونحن نأمل من حيث النتيجة التقاء كل هذه التجمعات، كل هذه الأطياف بصيغة من الصياغ لتجنيب البلاد أي مخاطر مستقبلية. والسلام.